غيابت عاملنا كده ليه؟ عمالة أبو أناء أحلى مسا من عم راشد. عاملنا كده ليه؟ عمالة تيني فينا على إيه؟ تبقى حينا من غير عيش أبو أناء. حرام عليك عايزة إيه؟ دنيا عيب ما تزودهاش. يا ريحينا ما تتعبناش. دنيا عيب ما تزودهاش. ريحينا ما تتعبناش. أرقص هفتون هاي. انا جاي عشان ارقص معاك. وانا لما احب ارقص ارقص مع معلم مش متعلم. افردي وشك. انا قلت لك عايزه فرح اتضايق عشان ما اشوفش الاشكال دي. انا طالعه. انت يا بيت بيتي عسليه. انت يا بيت انا بكلمك ردي عليا. انت بيت خلاص يا فطن. انا بتلكك. خلي الليله دي تعدي. لا في حد يا اختي ضايقك قولي لي وانا اطردهولك عشان تنبسطي وتعيشي ليلتك. انا عايزه الليله دي تنفض. ايه عسليه؟ هو الفرح خلص يا اختي ولا ايه؟ لا يا اختي ما خلص. خشي جوه الجاتوه الحاجه الساقعه موجودين. يا جماعه كنت سي ورقه ايه؟ عايزه تقولي ايه؟ يبقى ليك يا اختي. يور سيرفنت. اتفضلوا يا اختي اتفضلوا. اسالي فعلا. ايه ده؟ انا مش هينفع احضر الفرح. انا لازم امشي. كريم ما انا بقى. يلا يلا. بس هو انا عايز اسال سؤال. هي اسمها عسليه ولا سالي؟ عشان هما بيقولوا لها عسليه. طب يلا يلا. وبعدين بقى يا بنتي فكي وشك حرام عليكي. ايه ده افرضي سحنتك بقى. ده منظر عروسه ده؟ ده انت ولا اللي رايحه تقابل عشماوي. حكي يا ستي مثلي. ما تسكتي بقى يا غن. الله ما انت شايفه جوزها اللي ممدود شبرين. مش دعوه بيها. ما تتريقيش على اختي فاهمه. وانت يا حبيبتي ما تخافيش. وزي ما قلت لك بالظبط انت تعوزي وهو ينفذ. حستك عينك تعملي حاجه انت مش عايزاها فاهمه. يا اختي اهو جاي. يلا يا اختي يلا يلا. وهو بالمرة نلحق كمان نجيب بطاقتي وتودي للراجل فستان. طيب يلا. مساء الورد. ازيك يا عريس؟ زي الفل. عبالك عبالك. الله يخليك يا اخويا. النبي امان عليك. البت البت بعناية. واحدة واحدة عليها يا اخويا. الله يرضى عليك. يلا يلا مع السلامة. طرقوني. مع السلامة يا اخويا. يلا يلا. انت بتتزوق على ايه؟ انا جايه لكم بكره الصبح. يا ويلا يلا بقى. ما تنساش تقفل الشبابيك يا مفضوح. يلا يا يا اختون فضحتينا. مبروك يا حلوة الحلوين كلهم. عسلي عسلي. تعالي تعالي خليفة ليه مالك؟ ما تخافيش. ايه مالك خايفة ليه؟ تاكلك؟
الليلة دي أسعد ليلة في حياتي. أنا عارف إن أنت ممكن تكوني مش مبسوطة، وأنا بحس وبفهم برضو زي ما أنت متخيلة. أنت عسلية، حاجة كبيرة أوي عندي، كتير قوي عليا. انا عمري ما تمنيت من ربنا حاجه قد ما تمنيتك. انا من النهارده مش هزعلك، هعمل لك كل اللي انت عايزاه. طلباتك اوامر تتنفس. لو طلبت لبن العصفور هجيبهولك. أنا بقالي 20 سنة لا حد حبني ولا حد خاف عليا. آخر إيد طبطبت عليا كانت إيد أمي الله يرحمه. ساعتها سيب معنى الدفى، سيب معنى الحنية، نسيت ان انا بني ادم اصلا. انا مش وحش يا عسلية، أنا مش وحش. عارفة أنا دلوقتي أخش أحضر لك العشاء، عارفة ليه؟ عشان أفضل طول عمري أقول لكل الناس إن في ليلة دخلتي حضرت العشاء لمراتي. أنا اتجوزت أحلى ست في الدنيا، (تصفيق)